كاردو سمارت سكيل، ابتكار جديد من كاردو. ميزان ذكي هتتابع بيه وزنك وتعرف 12 تكوين في جسمك. هيساعدك تحدد هدفك سواء فقدان الوزن أو زيادة الكتلة العضلية، وتطمن على صحتك من نسبة الدهون والمية والبروتين ومعدل الحرق. وكل البيانات دي هتتحفظ على الابليكيشن اللي بيعمل تحليل كامل ويعرفك عمر جسمك الصحي. ده غير انه بيعرض التقدم اللي وصلت له خلال فترة استخدامك للميزان، وهيشجعك انت وكل اللي حواليك انك تحافظ على لياقتك وصحتك. كاردو بتهتم دايما بالباكج وتصميمها، وده واضح في كل تفصيلة. أول ما تفتح كاردو سمارت سكيل هتلاقي شهادة ضمان لمدة سنة كاملة، وكمان اليوزر مانوال اللي هيكون مرجع ليك لاستخدام البرودكت، وبيجي معاه مايكرو USB للشحن. نيجي بقى للتصميم. تصميم كاردو سمارت سكيل بسيط ومميز وشيك جدا، مكون من سترونج تمبرد جلاس، متين حساس دقيق وقوي يشيل لحد 180 كيلو جرام. ده غير انه مضاد للصدمات. والجرافيكال ليد ديسبلاي بيعرض الوزن بالكيلو جرام او الباوند، وتقدر بسهولة هنا تغير الوحدة من كيلو جرام لباوند. ومثبت على 4 قواعد قوية بتتحكم في اتزان الجهاز. وهنا مكان الشاحن USB، ودي ميزة مهمة جدا انه مش ببطارية زي اللي موجود في الاسواق. ده غير ان الشحنة الواحدة هتكمل معاك من 3 ل6 شهور. طريقة الاستخدام سهلة وبسيطة. نزل ابلكيشن اوك من على جوجل بلاي او اب ستور، او ندخل على CardoO.co/support/smartscale، او نعمل سكان للQR كود من اليوزر مانوال وندوس على داونلود سواء اندرويد او iOS. الابلكيشن سلس جدا في التعامل. مجرد هتدخل البيانات الاساسيه، اسمك، طولك، تاريخ ميلادك، وتحدد الجندر، وكده هيكون ليك اكونت على الابلكيشن. بعدها هتدوس على علامه الميزان وتتاكد ان البلوتوث شغال على موبايلك. خلي الميزان دايما على ارض صلبه، وده بيساعد جدا في دقه القياسات. هتقف على الميزان وفي ثواني هيظهر لك كل معلومات جسمك. كاردو سمارت سكيل هيقدر يحدد 12 تكوين في جسمك، زي الوزن، الBMI، الدهون، العضلات، نسبة المية، الفي فات، كتلة العظام، معدل الحرق، نسبة البروتين، معدل السمنة، وآخر حاجة هي البادي ايج، عمر جسمك، لأن عمر جسمنا مختلف عن عمرنا الحقيقي على حسب اهتمامنا بيه. ده غير انه بيسمح لك تشوف تاريخ تغيير وزنك ومعدلات جسمك بمرور الوقت، وبيحصل تتبع تلقائي في كل مرة بتقف فيها على الميزان. وكمان تقدر تعمل أكتر من أكاونت ليك ولكل أفراد أسرتك. عاش يا كاردو والله. كاردو سمارت سكيل هيخليك تتابع وزنك وتحدد أهدافك وتنفذ خططك وتشوف التقدم اللي وصلت له، ويشجعك أنت وكل اللي حواليك إنك تحافظ على لياقتك وصحتك. ادخل على CardoO واطلبه حالا. كاردو سمارت سكيل، اوزن ظبط تظبط.